نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. بحمد الله تعالى نتوجه اليوم إلى موضوع جديد، وهو السفر بالطائرة. عادة كما أنكم تعرفون الإنسان يسافر للضرورة ولقضاء حاجته، وأحيانا يسافر بالسيارة ويسافر بالحافلة ويسافر بالقطار، وأيضا يسافر بالسفينة. في هذه الأيام الناس يسافرون بالطائرة. الطائرة آلة مركبة، يعني الناس يسافرون بها. جمعها طائرات، معناه في الأردية هوائی جہاز. نحن نتكلم ونستعمل جملا مفيدة وأساليبا متنوعة التي تستعمل بهذا الموضوع الذي تتعلق به. نبدأ على بركة الله تعالى. الجملة الأولى: السؤال: هل أعددت حقائب سفرك يا أخي؟ أعددت هذا صيغة واحد مذكر حاضر، يعني أعد يعد إعداد من باب إفعال. أعد بمعنى حضر، يعني هيأ. يعني هل هيأت حقائب؟ حقائب جمع حقيبة بمعنى بیگ. أعد يعد إعداد بمعنى تیار کرنا. کیا آپ نے اپنے سفر کا بیگ تیار کیے؟ أجل يعني نعم. أعددتها إلا حقيبة واحدة، يعني أعددت حقائب سفري إلا حقيبة واحدة ما أعددتها حتى الآن. وأرجو منك أن تربطها ربطا، يعني ألتمس منك أن تربطها ربطا، يعني ربط يربط ربطا بمعنى أوثقه، يعني شده. اوثقه وثیقا یعنی شده سخت، یعنی اچھی طرح باندھ دینا. یعنی ارجو منک یعنی انا التمس منک ان تربطها ربطا، ان تربط هذه الحقیبة ربطا شدیدا. ایک بیگ رہ گیا اور یعنی آپ سے امید ہے کہ آپ اس کو باندھ لیں. یعنی ربطا وثیقا مضبوط. سأربطها ولكن أريد حبلا متينا كي أحكم شدها. سأربطها يعني سأربط هذه الحقيبة ولكن أريد حبلا متينا. حبل جمع حبال، رسی. متين قوي، يعني حبلا قويا. كي أحكم شدها. أحكم يحكم إحكام بمعنى كي أتقنه. يعني مثلا يقال أحكم الصانع صناعته، يعني أتقنها. يعني الصانع حينما يصنع الشيء وهو يصنعه جيدا من غير عيوب يقال له أتقنها. كي أحكم شدها، تاکہ اس کو میں اچھی طرح باندھوں. هل تعرف أين تذاكر السفر؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ سفر کی ٹکٹ کہاں ہیں؟ تذاکر جمع تذکرہ. نعم هي على الطاولة، يعني على المكتب. متى موعد إقلاع طائرتك؟ أقلع يقلع إقلاع، يعني أقلعت الطائرة بمعنى انطلقت مرتفعا، يعني طارت.
الطائرة حينما طارت يقال يعني أقلعت الطائرة. اقلاع يعني جڑ سے نکالنا. نعم هي على الطاولة. ومتى موعد اقلاع طائرتك؟ آپ کے جہاز ان کے اڑنے کا ٹائم کیا ہے؟ موعد الاقلاع تمام العاشرة صباحا. جہاز کے اڑنے کا وقت پورے 10 بجے ہے صبح. موعد الاقلاع تمام العاشرة صباحا. إذن عليك أن تكون في المطار قبل ساعتين من موعد الإقلاع. يعني لازم عليك، عليك بمعنى لازم عليك أن تكون في المطار. المطار يعني محطة الطائرات يقال لها مطار. هذا يعني المطار. الطائرات يعني تهبط في المطار وأيضا وتقلع من المطار. مطار ايربورت قبل ساعة. عليك أن تكون في المطار، يعني لازم عليك أن تكون موجودا في المطار قبل ساعتين من موعد الإقلاع، يعني من موعد الارتفاع أن تكون موجودا قبل ساعتين في المطار. لا يا أخي، ينبغي أن أكون في المطار قبل ساعة واحدة. يعني ليس وجودي في المطار قبل ساعتين لازم، بل ينبغي أن أكون في المطار قبل ساعة واحدة، لأن الرحلة داخلية. رحلة بمعنى السفر، لأن السفر يعني داخلي. رحلة داخلية يعني رحلة داخلية حينما تسافر من مدينة إلى مدينة أخرى في دولتك. لا تخرج الطائرة من دولتك، بل وهو تذهب بك من دولة إلى من بلد إلى بلد آخر. هذه يقال رحلة داخلية. أو رحلة خارجية حينما تسافر وتذهب من بلدك من دولتك إلى دولة أخرى، وهذه الرحلة يقال رحلة خارجية. مثلا أنا الآن أسافر من باكستان وأريد الذهاب إلى المملكة السعودية، وهذه الرحلة رحلة خارجية يقال لها رحلة خارجية، لأنني أسافر وأذهب من دولة إلى دولة أخرى. وأما إذا مثلا إذا أسافر من بلد باكستان، من مدينة باكستان إلى مدينة آخر وهي أيضا في باكستان، تقع هذه المدينة أيضا في باكستان حينما أسافر، وهذا السفر يقال رحلة داخلية. طيب، هل تدري؟ على أي حال يجب أن تبكر في الوصول. بكر يبكر تبكير جلدی کرنا. يجب أن تسرع في الوصول كي لا تقع في حرج ضيق الوقت. وقت کی تنگی کی مشکلات میں تم نہ پڑ جاؤ. وقع يقع كي لا تقع في حرج ضيق الوقت. طيب، هل تدري ما هو الوزن المسموح به؟ نحن عادة حينما نذهب ونسافر أنكم تعرفون الطائرات والحافلات وأيضا والقطارات، وهم يسمحون الوزن خاصا. بعد ذلك وهم لا يسمحون، وهذا يعني لو كان معك يعني لو كانت معك أشياء كثيرة يعني وزنها فوق الوزن المسموح وهم يأخذون منك يعني بدلا، يعني قيمة. وأما إذا أنت تسافر وهم يسمحون لك يعني وزنا خاصا يعني بهذه القيمة، أنت تذهب وبك وتأخذ معك هذا الوزن الخاص. وإذا زاد الوزن من الوزن المسموح به
ثم هم يأخذون قیمت. وهذا يقول هل تدري ما هو الوزن المسموح، کتنے وزن کی اجازت ہے. الذي يعرف أنه لا يتجاوز 25 کیلو، لا يتجاوز 25 کیلو یعنی 25 کلو سے زیادہ نہ ہو. اظن ان وزن حقائبی فوق الوزن المسموح به، یعنی وزن حقائبی یعنی فوق الوزن المسموح به، یعنی فوق الوزن المسموح به یعنی جس کے اجازت دی اس سے زیادہ ہیں. اتخذ حقیبة یدویہ، حقیبہ یدویہ الحقیبة التي الانسان يأخذها في يد يعني ويضعها يعني عنده، وأما الحقائب وهم الإنسان يأخذ به ولكن لا يضعه عادة معه، بل يضعه في يعني في أمكن يعني في مكان المتاع، في مكان الأمتعة، في مكان الحقائب. وأما حقيبة يدوية وهو الإنسان يتخذ ويضع عنده أمامه يعني في المقعد، وعادة فوق المقعد هناك مكان خاص لحقيبة يدوية الإنسان يضع فيه أشياء مهمة الذي يستعمله مثلا ويأكله، وأيضا وحاسوب والجوالات والشاحن وأشياء يعني التي يستعملها كثيرا. وهذه الأشياء والإنسان يضعها في حقيبة يدوية. اتخذ حقيبة يدوية لأن وزنها غير معتبرة، يعني وزنها غير معتبرة. الحقيبة اليدوية وزنها غير معتبرة، يعني غير معتبرة ولو كانت يعني ولو زادت. طيب، وأسأل الله أن يكون المدقق رجلا لينا، يعني الرجل الذي يدقق الأمتعة وينظر ويفتش وينظر الأوزان أن يكون رجلا لينا، نرم آدمی ہو، سمحا یعنی معاف کرنے والا ہو، درگزر کرنے والا ہو.